نكملوا الدرس ديالنا ديال لا مول اي كونتيتي دو ماتيير. قبل ما ندوزو نشوفوا لا ماس مولير ولا كونتيتي دو ماتيير ولا ماس ولا ريلاسيون انتر لا كونتيتي دو ماتيير و لو فوليوم، غادي نذكروا بشنو شفنا في الفيديو اللي قبل. اذا شفنا هاد لي دو نوسيون دو مول اي دو كونتيتي دو ماتيير وقلنا بانهم سهلوا علينا الدراسه ديال هاد لي بارتيكول اللي هما صغار بزاف واللي كيكون العدد ديالهم كبير. يعني باغ اكزومبل فاش كناخذ واحد ان اشونتيون باغ اكزومبل d'aluminium و بغيت نعرف، يعني ما كنبقاش نهضر على لو نومبر ديال لي زاتوم d'aluminium لان بطبيعه الحال غادي يكون واحد لو نومبر اللي هو كبير بزاف. اذا بلاص ما نبقى نهضر على لو نومبر d'aluminium ولينا كنهضروا على لا كونتيتي د ماتيير، يعني كومبيان دو مول. وشنو هو هاد لا مول؟ اذا لا مول هو واحد المجموعه اللي فيها Na d'atomes d'aluminium. Na, c'est le nombre d'Avogadro, هو 6,02 fois 10 à la puissance 23 في هاد الحالة اتوم d'aluminium. إذا هنايا كنولي نهضر على لا كونتيتي د ماتيير اللي هي لو نومبر دو مول، وانا كنعرف بان كل مول شحال فيه ديال لي زاتوم، وبالتالي يعني كنعرف لا ريلاسيون اونتر la quantité de matière et le nombre ديال d'entités، يعني ديال les atomes ولا les molécules etc. وقلنا بأن n est égal grand n اللي هي le nombre d'entités divisé par na. دونك فاش كنخدم بهاد لا كونتيتي د ماتيير كيكونوا عندي اعداد صغيره باغ اكزومبل 2 مول 0,3 مول، ونقد بسهوله انني نرجع ونعرف شحال كومبيان دونتيتي ولا كومبيان داتوم في هاد ليشونتيون. باش نزيدو نعرفوا الاهميه ديال هاد لا كونتيتي د ماتيير ناخذ واحد ليكزامبل ديال لا رياكسيون انتر لو فير اي لو سوفر اللي كتعطينا لو سولفور دو فير. اذا يعني كنقولوا هنايا بان ان اتوم دو فير رياجي افيك ان اتوم دو سوفر بور دوني لا موليكول دو سولفور دو فير. يعني انا الا بغيت ندير هاد لا رياكسيون في لابوراتوار، واش غادي ناخذ ان اتوم دو فير؟ كيفاش غادي ندير انا نعزل ان اتوم دو فير باش ندير بها هاد لا رياكسيون ان اتوم دو سوفر؟ اذا هنا ما كنبقاوش نهضروا قلنا على هاد لو نومبر ديال هنايا ديال لي زاتوم، ولكن كنبدا نهضر ب لا كونتيتي د ماتيير. يعني كنقول باغ اكزومبل غادي ناخذوا اون مول دو فير مع اون مول دو سوفر ولا دو مول دو فير مع هذا، يعني كنبداو نهضروا ب لا كونتيتي د ماتيير. ولكن المشكل الاخر اننا في لابوراتوار عاوتاني ما عندناش حنا باش نحسبوا اون مول دو مول 3 مول. اذا حنا في لابوراتوار شنو عندنا دي زاباراي بور ميزوري لا ماس لو فوليوم، ما عندناش باش نحسبوا هاد لا كونتيتي د ماتيير. اذا خصني نعرف شنو هي العلاقه، شي علاقه كتجمع ما بين لا كونتيتي د ماتيير و لا ماس ولا لا كونتيتي د ماتيير اي لو فوليوم. باش نعرف هاد لا ريلاسيون غادي نرجعوا للمثال اللي قبل وناخذوا ان اشونتيون هنا دو فير بلاص الالومنيوم دو فير. بغيت انا 4 مول دو فير، اذا كيفاش غادي نعرف 4 مول دو فير؟ اذا الا عرفت لا ماس دون مول، يعني هاد لا مول هادي الا عرفت لا ماس ديالها باغ اكزومبل هنايا 56، الا عرفت بان هاد اون مول راه لا ماس ديالها 56، واش ما نقدش نعرف يعني لا ماس ديال هاد لي شونتيون كامله؟ بطبيعه الحال الا بغيت دابا لا ماس غادي ندير لا ماس دون مول هي 56 ونضربها في لو نومبر دو مول اللي هو لا كونتيتي د ماتيير، يعني نضربها هنا عندي 4، وبالتالي غادي نعرف شحال ناخذ ديال هاد ليشونتيون الا كنت باغا 4 مول. اذا هاد 4 مول قلنا هي ان، وبالتالي هاد ام شنو كتساوي ان، وهاد لا ماس دون مول كنسميوها لا ماس مولير وكنرمزوا ليها بام كبيره. يعني الا كنت عارفه لا ماس دون مول دونتيتي، يعني دون مول داتوم في هاد الحاله، راه ممكن بسهوله نعرف لا يعني هاد لا ماس دون كونتيتي د ماتيير. وبالتالي شنو هي لا ريلاسيون؟ يعني n est égal m divisé par grand M
M هي la masse d'échantillon و grand M هي la masse molaire يعني la masse d'une mole d'entité. De la définition, la masse molaire هي la masse que pèse une mole d'une espèce chimique يعني غادي ناخدو une mole وغادي نشوفو شحال la masse ديالها. إذن بالنسبة la masse molaire atomique هي la masse d'une mole d'atome. إذن كنرمزو لهاد la masse molaire ب M grand M و l'unité ديالها بما أن قلنا هاد la masse molaire هي la masse d'une mole إذا l'unité ديالها غادي تكون الغرام par mole واللي كنكتبوها غرام fois mol moins 1. إذن هاد لا ماس مولار باغ اكزومبل إلا خدينا الهيدروجين راه لا ماس مولار ديالو 1 غرام باغ مول. يعني شنو كتعني هادي؟ بأن كل اون مول ديدروجين راه شحال لا ماس ديالها راه 1 غرام. باغ اكزومبل إلا خدينا الأكسجين راه اون مول دوكسيجين بيز يعني راه الكتله ديالو هي 16 غرام. اذا هاد لي ماس مولار راه كيتعطاو لكم في التمرين وهما راه معطيين في الطابلو بيريوديك. يعني الا رجعنا للطابلو بيريوديك راه كنلقاو لا ماس مولار هي اللي غادي تلقاوها في هاد البلاصه هنا. اذا باغ اكزومبل الهيدروجين اذا الهيدروجين ها هي لا ماس مولار ديالو راه كاتبين هنايا 1.0079. اذا حنا كناخذوها تقريبيه هي 1 غرام. كنقولوا بان لا ماس مولير دو كربون سي 1 غرام باغ مول. باغ اكزومبل الا خدينا هنايا الاكسجين ها هو الاكسجين كنلقاو معطينا لا ماس مولير راه 15 وغادي تلقاو 9 يعني حنا كناخذوها تقريبيه هي 16 مول. بالنسبه للكربون إلا خدينا الكربون كنلقاو 12 غرام باغ مول. إذا هاد الكربون هذا راه هو منين جابو داك لو نومبر دافوغادرو. يعني خداو 12 غرام دو كربون. هاد 12 غرام دو كربون شحال لقاو فيها؟ قلنا بأن 12 غرام راها لا ماس دون مول. إذا اون مول و اون مول شحال فيها لقاو بان في هاد 12 غرام دو كربون لقاو هاد العدد ديال لي زاتوم دو كربون. لو كربون كنقولوا لو كربون 12 لان كاين دي زيزوتوب دو كربون. خداو هاد لو كربون 12 خداو 12 غرام من هاد الكربون شافوا شحال فيها من لي زاتوم دو كربون لقاو هاد العدد هو اللي سماوه نومبر دافوغادرو. يعني هاد لو كربون هو اللي خداو لو ريفيرونس. داكشي علاش كتلقاو في بعض الكتوبه فاش كتلقاو لا ديفينيسيون دو مول كتلقاو اون مول كوريسبون او نومبر داتوم اللي كاينين في 12 غرام دو كربون. اذا باش تفهموا علاش لان راه خداو الكربون هو اللي خداوه كوم ريفيرونس وحسبوا شحال من اتوم في هاد 12 غرام وهذا العدد هو اللي خداوه اون مول. اذا هذه كوم غومارك. ندوزو دابا لا ماس مولير موليكولير. اذا بالنسبه لهاد لا ماس مولير موليكولير هي لا ماس ديال دون مول دو موليكول. اذا هنايا لا ماس دون مول داتوم هذه لا ماس دون مول دو موليكول لان لا ماس مولير موليكولير. اذا فاش كنجيو نحسبوا حنايا في البراتيك فاش كنجيو نحسبوا هاد لا ماس مولير موليكولير شنو هي؟ اي لا سوم دي ماس مولير اتوميك دي زيليمون كونستيتيون لا موليكول. حنا كنعرفوا بان لا موليكول كتكون من بليزيور اتوم. اذا باش نعرف لا ماس مولير ديال هاد لا موليكول كامله شنو كندير؟ كنجمع لا ماس مولير ديال لي زاتوم اللي كيكونوا هاد لا موليكول. باغ اكزومبل لا موليكول دو فيها 2 اتوم ديدروجين و 1 اتوم دوكسيجين. اذا باش نعرف لا ماس مولير ديال هاد لا موليكول كامله هي لا ماس مولير ديال الهيدروجين وعندي الهيدروجين 2 اتوم يعني كنضرب في 2 بلس لا ماس مولير d'oxygène وكنحسب عندي لا ماس مولير d'hydrogène سي 1 غندير 2 fois 1 بلس لا ماس مولير d'oxygène سي 16 وغادي نلقى لا ماس غنلقى في هذه الحاله لا ماس مولير ديال لا موليكول دو اللي هي 18 غرام
par mol. يعني إلا خدينا اون مول دو موليكول دو شحال غادي نلقاو لا ماس ديالها سي 18 غرام. ناخدو هاد ليكزومبل الاخر سي ليتانول. اذا باش نعرفو هاد لا موليكول شحال لا ماس مولير ديالها، اذا هاد لا موليكول فيها 2 اتوم دو كربون، 6 اتوم دهيدروجين et un atome d'oxygène. اذا كندير 2 fois la masse molaire de carbone plus 6 fois la masse molaire d'hydrogène لأن عندي 6 atomes d'hydrogène plus عندي un atome d'oxygène يعني plus la masse molaire d'oxygène ونعوض كل حاجة. يعني la masse molaire de carbone ها هي سي 12 و la masse molaire d'hydrogène 1 و la masse molaire ديال l'oxygène سي 6. إذن هذه هي الطريقة باش كنحسبوا la masse molaire ديال les molécules. ندوزو لا كونتيتي د ماتيير ولا ريلاسيون ديالها مع لا ماس. اذا شفنا في المثال قبيله بان الا كنت عارفه لا كونتيتي د ماتيير دان اشونتيون راه نقد نعرف لا ماس ديالها. الا كنت عارفه لا ماس راه نقد نعرف لا كونتيتي د ماتيير. اذا لا ريلاسيون اونتر سي ان لا كونتيتي د ماتيير تيغال لا ماس دو ليشونتيون على هاد لا ماس مولير دونتيتي اللي كاينين في هاد ليشونتيون. باغ اكزومبل كانت كتكون من دي زاتوم راه نديرو هنايا لا ماس اتوميك، لا ماس مولير اتوميك. كانت كتكون من دي موليكول راه غندير لا ماس مولير موليكولير. اذا بالنسبه لا ماس لونيتي ديالها كناخدو هي الغرام. بالنسبه لا ماس مولير كناخدو الغرام فوا المول موان 1. و هاد لا كونتيتي د ماتيير بطبيعه الحال هي كناخدوها ب لونيتي ديالها سي لا مول. اذا هنايا الا بغيت نعرف لا ماس قلنا غادي ندير سي ان فوا ام. اذا في اللابوراتوار كيكون شي مره سهل انني نخدم لو فوليوم على انني نخدم دي ماس، ولكن انا عندي هنايا لا ريلاسيون اونتر لا كونتيتي د ماتيير و لا ماس. يعني خصني نعرف شنو يعني نلقى شي ريلاسيون اونتر لا ماس سي لو فوليوم باش بلاصه ما نخدم بلا ماس نخدم بدي فوليوم. اذا شنو كنستعملوا في هذه الحاله؟ كنستعملوا لا ماس فوليوميك اللي كاملين كتعرفوها. اذا شفنا بان لا ماس فوليوميك كنعرفوا بانها هي لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم. اذا الا بغيت انا نخدم بدي فوليوم لا ماس شنو كتساوي؟ سي لا ماس فوليوميك فوا لو فوليوم. اذا شنو غادي تولي هاد العلاقه؟ غادي تولي لا كونتيتي د ماتيير اتيغال بلاصه ما نخدم بلا ماس غادي نخدم بلا ماس لا ماس فوليوميك و لو فوليوم. دان باغ اكزومبل الا كان عندي لو راني كنعرف انا راه معروفه لا ماس فوليوميك دو لو و غادي ناخذ لو فوليوم ديالو. يعني غادي نخدم بلا ماس فوليوميك اي لو فوليوم وغادي تولي هذه هي لا ريلاسيون. وهي كنخدموا بها بزاف فاش كيكونوا عندنا دي ليكيد، وهذه كنخدموا بها فاش كيكونوا عندي سوليد. ندوزو للفقره الاخيره في هذا الدرس سي لا ريلاسيون اونتر لا كونتيتي د ماتيير اي لو فوليوم مولير. اذا تعرفوا على شنو هو لو فوليوم مولير غادي نشوفوا واحد ليكسبيريونس. غادي ناخذوا 1 مول دو ديوكسيجين، 1 مول دو دي كلورور، يعني 1 مول من دي غاز اللي هما مختلفين. فاش كنقول 1 مول يعني هنايا راه شحال كاين من موليكول دو ديوكسيجين؟ كاين 6,02 fois 10 à la puissance 23 molécules de dioxygène. هذه هي 1 مول. دابا الا خديت 1 مول من هاد لي غاز كنلقى بان راه عندهم ميم فوليوم. اذا هاد لو فوليوم هذا دون مول كنسميه لو فوليوم مولير بحال اللي شفنا قبيله لا ماس مولير. ولكن شنو الاختلاف هنايا؟ بان هاد لو فوليوم مولير ما كيختلفش. هاد لي غاز كاملين عندهم ميم فوليوم مولير، ولكن بشرط ان نكونوا كنخدموا في لي ميم كونديسيون دو تمبيراتور و دو بريسيون. يعني الا خديت هاد لو غاز باغ اكزومبل لا تمبيراتور 20 دوغري سلسيوس وهذا خديته في واحد لا تمبيراتور اخرى راه ما غاديش نلقى عندهم ميم فوليوم مولير. يعني ما غاديش نلقى 1 مول عندها ميم فوليوم. ولكن الا كنت خدام في لي ميم كونديسيون دو تمبيراتور دو بريسيون راه ما كيتغيرش هاد لو فوليوم ديال 1 مول اللي كنسميوه هاد لو فوليوم مولير. يعني بحال ماشي بحال لا ماس مولير اللي كانت كتغير. باغ اكزومبل لا ماس مولير دوكسيجين ماشي هي لا ماس مولير ديال الكربون.
إذا هذا هو لا لوا دافوكادرو أمبير، يعني هاد لو فوليوم دون مول ما كيتعلقش ب لو غاز اللي خدينا، يعني أي غاز راه عنده لو ميم فوليوم مولير، ولكن كيتعلق ب لي كونديسيون دو تمبيراتور و دو بريسيون، يعني لا تغيروا هاد لي كونديسيون كيتغير لو فوليوم دون مول، ما تغيروش وتغير غير هاد لي غاز، يعني لا ناتور دي غاز راه ما غاديش يتغير لو فوليوم مولير. Dans le volume molaire هو le volume occupé par une mole de n'importe quel gaz ولكن خص يكونوا في des conditions اللي هما bien définies. Par exemple إلا خدينا بالنسبة la pression en atmosphère وبالنسبة la température 20 degrés Celsius كنلقاو بأن la masse molaire ديال لي غاز كاملين la masse molaire ديال لي غاز هو 24 litres par mol. إلا خدينا par exemple pression en atmosphère ولكن la température 0 degré Celsius كنلقاو بأن le volume molaire يعني le volume d'une mole ديال لي غاز كاملين راه 22,4 litres par mol. إذا هاد لي كونديسيون هادو كنسميوهم لي كونديسيون نورمال دو température et de pression، وهذا كنسميوه هذا لو فوليوم مولير نورمال. إذا فاش كيعطيوكم شي تمرين دي كونديسيون نورمال يعني ماشي ضروري يعطيوكم شحال لا تمبيراتور وشحال بريسيون، يعني اوتوماتيكمون كتسمع دي كونديسيون نورمال غادي تعرف بان لا بريسيون ان اتموسفير ولا تمبيراتور 0 دوغري سلسيوس. اذا شفتوا بان لونيتي ديال لو فوليوم مولير راه هو لتر بار مول، ولونيتي ديال لا ماس مولير اللي شفنا قبيله هي قلنا غرام بار مول. وبالتالي لا كونتيتي دو ماتيير ديال اي فوليوم يعني ان شنو غادي تساوي؟ كتساوي هاد لو فوليوم يعني في واحد دي كونديسيون دو تمبيراتور و دو بريسيون على لو فوليوم مولير، يعني اللي كيعطيونا يعني لا عطاونا لا تمبيراتور اي لا بريسيون راه غادي نعرفوا شحال لا ماس مولير. دائما راه الاكثريه كنخدموا بهاد لي كونديسيون نورمال، وبالتالي راه غادي نعرف شحال لا كونتيتي دو ماتيير. بالنسبه لي زونيتي لو فوليوم مولير قلنا بالليتر بار مول، يعني هاد الفوليوم هنايا خصنا نحسبوه بالليتر، يعني الا كان بشي يونيت اخرى خصنا نحولوه للليتر وباش تكون هاد لا ماس مولير بالمول. اذا هاد العلاقه هادي هاد لا ريلاسيون راه كنحتاجوها غير بالنسبه لي غاز، ما كنخدموهاش الا كان عندنا دي ليكيد ولا دي سوليد. اذا كخلاصه لهذا الدرس هاد لا كونتيتي د ماتيير ممكن انني نحسبها بزاف ديال العلاقات، يعني الا عطاوني لو نومبر دي بارتيكول غادي نخدم ان ايغال ان ديفيزي بار لو نومبر دافوكادرو. الا كانوا عاطيني في التمرين لا ماس غادي نخدم هادي، الا كانوا عاطيني لو فوليوم غادي نخدم هاد ان ايغال لا ماس فوليوميك فوا لو فوليوم ديفيزي بار لا ماس مولير. اما بالنسبه لان ايغال في ديفيزي بار لو فوليوم مولير هادي كنخدموها غير بالنسبه لي غاز. اذا فاش يكون عندي دي غاز راه هما فين كنخدم هادي، ما كنخدموش هاد العلاقه بالنسبه لي ليكيد اي لي سوليد. بالنسبه لي زيكزارسيس بعض المرات غادي تلقاو دي سي لا دونسيتي. اذا شنو هي لا دونسيتي بصفه عامه؟ هي لو فوليوم ديفيزي بار لو فوليوم دو ريفيرونس. شكون هو الريفيرونس؟ اما كناخذوا لو بالنسبه لي سوليد اي لي ليكيد، يعني هنايا غادي تولي c'est la masse volumique sur la masse volumique de l'eau، ولا غادي نخدموا l'air الا كان عندي يعني الا كان عندي ان غاز. اذا هو غادي تعطيني سي ديفيزي بار لا ماس فوليوميك دو l'air. ولا خدينا ميم فوليوم، يعني شنو هي لا ماس فوليوميك؟ باغ اكزومبل ناخذوا هذه ديال بالنسبه لي غاز قلنا هي لا ماس فوليوميك على لا ماس فوليوميك دو l'air. La masse volumique هي la masse divisée par le volume، وهنايا la masse de l'air divisée par le volume de l'air. إلا خدينا هاد لو غاز عنده ميم فوليوم، هنايا فوليوم ميم فوليوم كو l'air، إذا غادي تولي دي في هاد الحالة هي لا ماس ديال لو غاز على لا ماس ديال l'air. لان هادو كتلقاوهم بزاف لي زيكزارسيس. راه هادشي ديال لا دونسيتي ولا ماس فوليميك راني شارحه في واحد الفيديو، دابا نخليه لكم مع هاد الفيديو هذا.
نتمنى تكونوا فهمتوا هذا الدرس وضبطتوا هذه العلاقات، يعني على حسب التمرين والمعطيات ديال التمرين كنعرفوا اين علاقه من هادو هي اللي خصنا